لكن هو مش متعود على الصحافة والاسئلة كثيره، لكن قدم نفسه وقال لكم انا جيت يا اخي هكذا. رشيد، انا رشيد نقاز، المولود في شلف كما قلت عام 74، جيت قدمت للمجلس الدستوري بملف ترشح وكذا وكذا. هذا هو التصريح نتاع اي مترشح فقط، كما عملنا مع كل المترشحين. كاين اللي قدم خطوط عريضة وتصريح اكثر، وفيه اللي يختصر فقط. واضح. نقاش. رشيد. اكد. الفرنسية نكاز. فيصل، فيصل. نكاز. فيصل، خلينا مع المترشح. نحن نتكلم، نحن نتحدث عن المترشح لأمام. C'est ça. On parle du candidat vrai, juste devant vous. C'est pas à moi de commenter l'autre. أنا je انتم non non non، je parle pas à sa place. تكلم معاهم. تكلم رشيد، تكلم لهم. Je parle pas، ما خليتوش يتكلم. خلوه يهضر دوكا، وكان يقول لكم خلوه يهضر. قدم رشيد، قول لهم انا رشيد. اي، اسمح لي. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. دعمي دعمي. قدم الصوت، قدم الصوت، قدم الصوت. لازم. قدم الصوت بشويه، قدم الصوت. ما يقدرش يسمح ليش. بشويه بشويه، حيشرح لكم. نقدر نسحب. Non non، خلاص. لا نقدر نخرج، معليش. خليه يهضر، خلاص. Madame، vous avez posé la question. اسمعني. لا لا. يقدر يجي، يقدر يجي رشيد. اه d'accord، خلاص. رشيد يجي يهضر. على بالي تراك صح، بالعقل الله يخليكم. ومن بعد راح نتواجهوا. بالعقل. انت سالتي يا مدام السؤال، ها هو راه اثبت وجاوبكم في الاول، لكن كثرة الكلام ما خليتوش تسمعوه الكل. راني نعاود نفس الكلام اللي يقوله، راهو امامكم. هذا هو المترشح الذي تقدم الى المجلس الدستوري بملف ترشح ومسمى رشيد نقاز. احنا نتكلموا مع رشيد المترشح نكاز. اللي امامكم، ما نتكلموش على شخص اخر. الشخص يثبت ويشهد انه هو المترشح. انا عندي نسخه من الملف، وهذا ملف اداري، وهو استلم وصل الاستلام. هو مش متعود على الصحافة ومواجهتها. هو عندكم شيء واحد فقط، هل هذا الكلام صحيح ام لا؟ ما تسالوهش على اشياء اخرى، اشياء اخرى يجيب عنها الاخرون. سي رشيد، هذا الكلام صحيح؟ صحيح. ها. صحيح. صح. منين خرجت انت؟ Non. Mais je suis journaliste, je suis journaliste. منين خرجت هنا؟ نحي يدك. Je connais pas. Est-ce que واحد فيكم يعرفه؟ لا لا. رشيد نكاز. دقيقة دقيقة دقيقة. راح يخرج، هو راح طلب الخروج. اسمح لي. لحظه. لحظة لحظة فقط. خليها ترى. رشيد هو المدير الحملة، رشيد هو المدير الحملة، رشيد نكاز. رشيد نكاز هو الممثل تاع الحملة. خلوه يهضر. الكلام ماهوش موجه لصحفي. ان شاء الله. هو ريح دقيقه، اسمح لي. خلي رشيد ما يجي. لا لا، فهم الشعب. عقل باك شوية شويه. انا رشيد نكاز. خليه يهضر. رشيد نكاز من مواليد 74. اهضر هاوية معاك، اهضري معاه هو، شد معانا. دوك يجي رشيد يهضر معاك. انا ممثل تاع رشيد نكاز، انا ممثل تاعو ماشي.